لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا. بس ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون. ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون. بسم الله الرحمن الرحيم. बेटे थोड़ा पीछे को बढ़ो होकर के, कोई बात नहीं, आवाज धीमी जाएगी। ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون. ويعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون. هيهات هيهات لما توعدون. إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين. إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين. قال رب انصرني بما كذبون. قال عما قليل ليصبحن نادمين. فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناه غثاء فبعدا للقوم الظالمين. ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون. ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاستكبروا فكانوا قوما عالين. جي فاستكبروا وكانوا قوما عالين. فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون. فكذبوهما فكانوا من المهلكين. ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون. بس قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا. بسم الله الرحمن الرحيم.
قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأتي الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم बस कौन सा कायदा मद का होगा? मध्य मुत्तसिल इंशा नून साकिन का क्या कायदा होगा? रा का मखरज ज़बान का किनारा और कुछ ज़बान के कुछ जगह मिले तनया उलिया और वबाई के मसूरों से ज़ा का मखरज ज़बान की नोक और तना सुफला का किनारा और कुछ इत्तिसाल तनया उलिया से वलकुम निस्फु मा तरका अज़वाजुकुम इन लम यकुन लहुन्ना वलद। ऐसा सवाल है कमरात मुतवज्जह। वलकुम निस्फु मा तरका अज़वाजुकुम इन लम यकुन लहुन्ना वलद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलकुम निस्फु मा तरका अज़वाजुकुम इन लम यकुन लहुन्ना वलद फ़इन कान लहुन्ना वलदुन फलकुम الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد
فإن كان لهن ولد فلهن الثمن बस 75 नंबर के मुसाहिब